السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما العاده فيديو جديد كما عودتكم، يا اما كيكونوا فلوقات على برا او ملي كتشوفوا الكوزينه صافي كيبان الطبخ. اليوم جيت نحضر لكم البنات واحد المسيمنات اللي غيكونوا مقرمشين، يعني طايبين في الزيت ومدهونين بالعسل. كنتمنى انه يعجبوكم. خليكم مع المقادير. المهم البنات كنحتاجو كاس ونص ديال العنبه ديال الدقيق الابيض، كنحتاجو تقريبا كاس ماشي عامر ديال دقيق القمح، كنحتاجو غير نص ديال هاد الخماره، مع راس معلقه صغيره ديال الملحه، كنحتاجو معلقه صغيره ديال الزبده. المهم البنات كنبداو بسم الله، غادي نكبوها شويه ماشي بزاف، حيت اصلا ما غنديرش البنات بزاف كما كتلاحظوا، غنديرها شويه وغير هادشي ديال العجينه راه غيخرج ليا تبارك الله بزاف. نبداو كنشدو هاد الزبده هادي كنديروها مع الدقيق ديال القمح، وكنحتاجو الماء دافي. نبداو ها هو البنات، هاد المسمن هذا كيبغي يدليك بزاف وما كيبغيش الماء بزاف، يعني الماء غير في الاول. وكما كتشوفوا راه تكون العجينه غير صغيره، راه ديروا غير مثلا زلافه ونص ديال الدقيق الابيض وزلافه ديال الدقيق الاخر ديال القمح، راه غادي يخرج لكم بزاف. هو مع كيجي صغير راه كيخرج بزاف البنات، يعني بلا ما تكثروا الكميه بزاف غادي يخرج لكم بزاف. يعني كما قلت لكم حطوا الماء غير في الاول، من بعد ولاو غير رطبوا يديكم ودلكوه، حيت هو كيبغي غير يدليك بزاف. بحال هكا. هذيك المعلقه ديال الزبده كتساعدك انك تدلكي بلا ما يعني بلا ما تلصق لك العجينه ما والو. هذه حاجه. وثاني حاجه في عوض ما غنقرصوه بالزبده، حنا درناها في الداخل، دابا خصو غير يدليك بزاف وكيبغي يرتاح، كيبغي يرتاح بزاف. حنا هكا البنات كتدلكوها، كتعطوها الكف. المسمن كيبغي الكف اكثر من الخبز العادي كنعجنوه هكا بحال هكا، ولكن المسمن كيبغي اكثر هي الكف بزاف. كتبقاو غير بحال هكا تغطسوا يديكم في الماء وديروا بحال هكا حتى كترطاب بزاف، حيت هي دابا فيها دقيق القمح، يعني خصها ترطاب بزاف. المهم البنات انا غنستمر بحال هكا حتى نحصل على العجين الرطب اللي غنحتاج. من بعد البنات غادي نوريكم كيفاش اشنو غندير مرحله بمرحله.
المهم البنات من بعد ما خليتها ارتاحت تقريبا هكا شي 10 دقائق، خليتها ارتاحت. دابا غادي نرجع نخليها عاوتاني ترتاح. هي ضروري هاد العجينه هادي ديال هاد المسمن اللي كيكون هانتوما كيفاش كتجي مطلوقه، هانتوما خاصها تجي بحال هكا، ولكن خاصها ترتاح بزاف ديال الوقت. صافي غنديروهم قد هكا كما كتشوفوا البنات، قد هكا باش يجيو مسمنات زوينين. نحاولوا ما امكن نديروهم قد نحاولوا ما امكن. كما كتشوفوا يعني مدلوك مزيان، كيولي فيه فقاعات هكا. المهم انا درت غير شويه البنات الجهد ديالي، كما قلت لكم هذه راه تقدر تخرج بزاف، الا صغرتو اكثر من هكا راه تقدر تخرج بزاف. انا حاولت باش نديرهم شويه ما صغار ما كبار بزاف، ولكن بامكانكم انكم ديروهم صغار من هكا. كما كتشوفوا البنات هانتوما باش كيبان لكم راه مدلوك، خاصكم تكونوا ملي كتقطعوا فيه هكا نتوما كتقطعوا هو كيدار فقاعات عاد تعرفوا راه صافي مدلوك مزيان. كما كتشوفوا البنات ها هما تقريبا قد تقريبا، ها هما تقدروا ديروهم صغار من هكا اولا بغيتو هكا كبر من هكا. هما هادو دابا البنات غادي نغطيوهم هكا بالبلاستيكه او داكشي اللي عندكم، نغطيوهم ونخليهم يرتاحوا مزيان. من بعد غادي نقرصهم على شكل مسمن عادي بحال شكل المسمن، غادي نقرصهم وغادي نسخن المقله ندير فيها الزيت. بحال مثلا غندير قد هكا ديال الزيت كما كتشوفوا هادشي اللي شاط غادي نديرو نطيب به. هذا كافيني وشيط باش يطيب ليا هاد المسمنات هادو. من بعد اللي كيبغي العسل بزاف راه يديرهم في العسل، يطفاهم في العسل مزيان. اللي ما عندوش مع العسل بزاف وهذا
يخليهم هكاك ناشفين، ولا غير ديكوريهم بالعسل باش يرش هكا اللوز مهرمش، ولا داكشي اللي عندك. المهم داكشي اللي عندك، كاين اللي كيزوق بكاوكاو، كاين اللي كيزوق باللوز، كاين اللي بشكلاط، كله واللي عندك تزوقي به. هذا ما كان البنات. وخليكم مرحله بمرحله كما العاده. المهم البنات انا قرصت وخليته يرتاح تقريبا 5 دقائق كما كتشوفوا. غيجي منفوخ ان شاء الله باذن الله. هانتوما معايا رديت المقله تسخن فيها الزيت، و دابا صافي غنبدا غير نقرصهم شويه. وما تنسوش البنات وركوا على الجناب مزيان باش ما يتحلش بزاف من يكون، خصو يتنفخ من الداخل وما يجيش محلول بزاف من الجناب، ما يتحلش لكم باش ملي تبغى ديروا ليه الديكور هذا يجي زوين. صافي هنايا غادي نحتاج طبسيل اللي درت فيه البابين، وغنحتاج هاد العاشق شويه كبيره باش نبقى ندير الزيت على. هانتوما غتشوفوا معايا دابا كلشي غنتسنى غير تيسخن الزيت، وخصني ننقص شويه البوطه باش يطيب من الداخل. المهم هانتوما معايا غادي نقرص دابا شويه، غادي غير نبسطها واحد شويه وصافي، ما خصها تبقى في هذاك الكبر اللي فيه، خصها غير تبسط شويه وصافي. خلي دابا تيسخن الزيت مزيان. المهم كما تشوفوا البنات كنبدا ندير لها بحال هكا، هي كتبدا تطلع في المقله. انا كندير فيها الزيت من الجناب. ما تنساوش البنات كما قلت لكم نقصوا البوطه شويه. هو كيحتاج شويه المقله تكون غارقه، كما كتشوفوا كيبدا يطلع هكا لحد ما طابش من التحت. بقاو تضيفوا ليه الزيت من الفوق باش يجي منفوخ بزاف. هو السير ديالو خصو يجي منفوخ. المهم البنات دابا غادي نرمي الثانيه. هذه راه الثانيه دابا، حيت الثانيه هي اللي كيحمى فيها الزيت مزيان. كما كتشوفوا كيبدا يطلع. كما قلت لكم وركوا على الجناب. علاش انا نوريكم دابا الفرق. انا نوريكم دابا الفرق ديال علاش قلت لكم وركوا على الجناب. كما كتشوفوا هذه جات مسدوده في المقله، هذه جات مسدوده كما كتشوفوا مسدوده ومنفوخه من الوسط، عكس هذه هاني طيبتها هي مقرمشه منفوخه كلشي مقاده، ولكن ما وربتش عليها من الجناب. علاش؟ باش تشوفوها كيفاش غتجي وتشوفوا الفرق ما بين وحده وركت عليها في الجناب باش ما تحلش، ووحده خليتها ما وركتش عليها باش تشوفوا الفرق. وعلاش قلت لكم ضروري توركوا عليهم من الجناب. المهم البنات انا غادي نكمل الطياب ديال المسمن ديالي، من بعد غادي نوريكم الديكور، وخليكم معايا في الفيديو كما العاده. المهم البنات دابا غادي نبداو نزوقوا فيه. ها هو كيفاش جا. المهم انا ما كيعجبنيش بزاف ديال العسل، غادي غير ندير شويه العسل هكا الوسط فين يثبت اللوز.
وصافي. يعني ما كيعجبنيش بزاف ديال العسل فيه. بحال هكا البنات، وغادي نحطوه باش يشرب شويه هذاك العسل. بحال هكا غادي ندهن وغادي نزوق بهاد الشوكولا حتى هو كما كتشوفوا. بحال هكا شوفوا البنات كيفاش جا منفوخ، جا البنات رائع رائع رائع. ولكن هو السر ديالو انك ترقق في التقراص، ترقق العجينه مزيان، ومني تكون عندك مني تبغي ترميها في المقله ضروري ما تضغطي على الجناب باش يبقاو مسدودين. هذا هو السر ديالها، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه. وبالنسبه لحاجه اخرى البنات اللي كيعجبها يكون مقرمش بزاف، يعني فايت شويه القياس، دير من الاحسن تنقص البوطه بزاف. بالنسبه لي انا ما كيعجبنيش مقرمش 100%، ولكن جات فيه التقرميشه. هكا نستمر حتى نكملوهم. تقريبا البنات درت هنا العسل 2 معالق تقريبا صغار ممتلئين ديال العسل. هو من الافضل، انا كيجيني من الافضل بلا ما تطفيوه كامل في العسل، حيت كيجي حلو بزاف، وكاين اللي ما كيقدرش على ديك الحلاوه. داكشي علاش بنادم غير باش يديكوريه يكفي انه يدير غير شويه ديال العسل وصافي، ماشي بزاف. المهم البنات هكذا كيجي. غنخلي واحد شويه حتى ينشف، من بعد غادي نحطو في الطبسيل. المهم هذا هو الديكور ديالو اللي اختاريت ليه انا. نتوما بنات لكم الاختيار، هكا اللوز ايفيلي ولا مهرمش ولا تزوقوا داكشي اللي كيعجبكم. المهم انا غنخليها يشرب شويه هذا العسل ويلصق عليه هذا الزواق، من بعد نوريكم الشكل النهائي. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديال المسملات ديالنا. مهم كيجيو البنات رائعين بزاف بزاف بزاف. شوفوا من الداخل كيفاش كيجيو مورقين. شوفوا البنات كيفاش كيجيو من الداخل، يعني ورقه ورقه كما كتشوفوا. داكشي علاش كنقول لكم خصو يكون مقرص مزيان، يعني تقرصوه مزيان. كيجي من الداخل خاوي ومفخفخ، يعني كيبان القرمشه كاينه شويه، ومن الداخل كيجي رائع. هكا خصو يكون البنات، يعني خاصو السر ديالو انك تخليه يرتاح شويه. كما كتشوفوا كندير هكا ماشي كيتقطع ولا هكا، كيتحل ورقه بورقه كتحل، يعني كيبان انه مقرص مزيان. والمذاق راه روعه. كنتمنى انكم تجربوه، ساهل ماهل، ما فيه لا تماره لا والو،
وهكا انا كيعجبني ندير بحال هكا. مهم اللي نقدر نقول لكم هو شاركوا في القناه كما العاده، خصكم ضروري تشاركوا في القناه حيت عندي بزاف الحوايج ان شاء الله غادي نشاركهم معكم. شاركوا في القناه وديروا لي لايك، ماشي غير لهذا الفيديو، حاولوا تشوفوا الفيديوهات كاملين، ديروا لي لايك، اشتركوا في القناه وضغطوا الجرس باش يبقى يوصلكم ديما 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 الجديد ديالي. وهذا ما كان. بسلامه عليكم والله يعاونكم، وشهيه طيبه مع المسيمنات ديالي.